سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديده ان شاء الله تعجبكم وتجربوا هذه التحليه. حنوجد معكم تحليه الامباسادور على طريقتي، تجي بزاف بنينه خفيفه ما تقهم حتى حاجه، يعني توالم هكا في الصحراء في رمضان. التحليه هذه حنديرها في هاد لي فيغين تاع الزجاج، تقدروا ديروا تاع بلاستيك كيما حبيتوا. قطعت هنا فاكهه عندي فخاز وتفاح، قطعتهم مربعات صغار. ومن جهه واحده اخرى حنطلع على لا بودغ شانتيي، درت نص كاس بودرة شانتيي مع نص كاس تاع حليب بارد، طلعتهم مليح. رايحه نضيف لهم علبه تاع فلون كراميل، درتها كامل بيها بالكراميل تاعها، ونواصل الخلط بالخلاط الكهربائي ونجي نسر بها كطبقه تانية. من بعد هاد لي فيغي ندخلهم للفريجيدر يعني للثلاجه يشدوا روحهم مليح ويبردوا، ونجي نسربي فوقهم الطبقه الثالثه اللي هي شوكولا. هاي اللي كنت ذوبتها في الميكرووند، شوكولا بالحليب، زدت لها شويه تاع حليب وذوبتها وهي هكاك سخونه. نجي نسر بها من الفوق، ومن بعد باي اله تكون عندكم نجي يعني ندير هذا الشكل العشوائي. حبيت هذا الشكل من الفوق، وهذه هي التحليه تاعي راهي جاهزه. قلت لكم ما تجي لا تقهم لا والو في هذيك الفاكهه من التحت من الفوق. الدوق كيس الكراميل هذاك جات روعه. ونقول لكم سمحوا لي اني غايبه عليكم شويه في اليوتيوب، على بالكم باللي رمضان العياط طياب التربيه، يعني ما عنديش الوقت باش ندير المونتاج وكامل. مي بصح راني نشارككم وصفات في الفيسبوك، وهذا هو الشكل النهائي تاع التحليه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتخلوا لي رايكم في التعليقات. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، ما تنساوش تخلوا لي جيم كومونتير وبارطاج. سلام.